حمدي ربي اللي عطاك. يما تخدم القفاطن كيما في وقت السلاطن، الطرز بالفتله والمجبود، البنات زين المقدود. اسمعي واش راني نقول، حمدي ربي اللي عطالك الفتله والمجبود والطرز ديالك، هاد الصنعة في اليدين اللي خلاوها لنا الوالدين واللي ورثناها من وقت دار السلطان. وين اسمح لي بدي نسقسيك، قالوا لي دار الفتله والمجبود شوية في جمال يعود. لا لا، كيف فتي جمع سفير. ودوك مالا واش ندير؟ كملي معاه التشنيقه تصيدي واحد التويقه كي تعرف تفطر ولا كذاكم. هذا الشيء ما دخلك. اصبري نفهمك. ايه اتكلمي، راني نسمع فيك. وين جا دار الكراكو؟ وقيلا من باب البحر طلعتوا تكركوا. زيدوا شوية فوق الدروج، تما تلقاو الزبروج. الناس راهم يتمتعوا بالتلفزيون تاع المقلة، بال parabole والفيديو، وحنا نجرو للتاقة نطلو على خاطر كاش معوج ولا بقلة مواليه باش يزوخوا به عليه يولولو. يا بنتي وعلاش عليك هذه القرينة؟ لو كان عطا ربي تغندي وتزهينا. ايه، نعلي ربي يفرج علينا ونبعث القفطان لمولاتو في الروينه. يا بنتي نحي من بالك كل خير، وسعي خاطرك وربي يجيب ساعة الخير.